سلام وعليكم صلاح فتحي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لله وغلا يا بلال الكبيسي. صحيح إلى نجوم طيور الجنة شوبيحكم. جوا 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 الله يقويكم، انت وانت وهي وهو الله يبارك فيكم. جوا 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 الله يقويكم، جوا انت وانت وهي وهو الله يبارك فيكم. غنوتنا عن القوة والعزة اللي فيكم. ها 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 ها. شوفي أنا تعبان صحة، بس لو بتعرف شو بالنسبة نجوم طيور الجنة. أنا تعبان من كتر الوزن، من الهم اللي فيه راح انجن. أنا تعبان من كتر الوزن، من الهم اللي فيه راح انجن. نجوم طيور الجنة لسه يا ليلى هدانا من حكاهي أصحابه الجيران أولاد. يا ليلى دان يا لدان دانا، يا ليلى دانا لدان دانا، يا مركب الهند يا ابو دجلين، يا ليتني كنت ربا. شو القصة في يويا؟ وكمان بتعرفي قصة يويا؟ يا ولد حارتنا الايد بايد نزرع حارتنا. يا ولد حارتنا الايد بايد نزرع. نجوم طيور الجنة ينعاد عليكن بحبوا كتير. شو بحبوها للموت فيها. ينعاد عليكن ينعاد هالعيد احلى الاعياد. ينعاد نفرح ونوصل تهانينا لو مهما كنا بعاد. صلاح فتحي قال أولاد يقلدوك في كل شيء. يعني عملتوا هذه الفوضى وبدكم ياني عنكم أرضى. يعني عملتوا هذه الفوضى بدكم ياني عنكم أرضى. أنا ما رح أرضى ولا رح أهدى إلا بقتل وقلب. أحلى شيء لما يجي ورجعنا مصر. ورجعنا مصر تاني يا حبايبي ويا اخواني، لسه قلبي وإيماني بالبلد دي عالي وفوق. لحبيبنا اللي رجعنا والكايرو اللي اتجمعنا وبعد ورجعنا مصر شو شهرك يا بلال؟ أكيد شهرك غالي. الله لو انك تعرف كم شهرك غالي وما احلاه، وتصفي قلبك وتخلي وقتك لله لله. صحيح تذكرت عيد المقاديد اللي إجاكم الله ربيارك فيكي، بس كيف عرفتي؟ مراد حتى لي شو حكتلك حتى لي. بدكن تقضوا احلى عيد تنبسطوا ساعة بساعة، عيشوا مثل المقاديد وادعوا لي يا جماعة. عمو صلاح سمعت أنك مسافر. هو مسافر. أنا دايما مسافر يا بلال. نوصي شيء ما بدنا أستاذ أستاذ. عافية عليكم عافية عليكم يا شطار، عافية عليكم عافية عليكم يا شطار. نجديد أن نجوم طيور الجنة أنا بلال ومراد والشرفة وإبراهيم هو على متوفر كاسيت سي دي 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 دي. الله يبارك فيكم. يطلب منه يلا يلا جوا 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 الله يقويكم، انت وانت وهي وهو.